بواحد المقدمه فور. علاش مقدمه فور؟ باسكو l'université de Harvard, vous connaissez la meilleure université au monde, جامعة هارفارد. في جامعة هارفارد واش قالوا؟ قالوا لاسبي بسيكولوجيك بريم سور لاسبي تكنيك. معناتها الكفاءات الشخصية أهم من الكفاءات الفنية. فتقدري تكوني ممتازة وتقراي مليح وتسوفري. أنا واحد المرة درت تجربة، لميت في المتوسط لي ميور ولميت لي ميور من الثانوية، لي ميور من 17 18 19. درنا لهم حفلة وكلش، ومن بعد سألتهم باش ندير دراسة، قلت لهم صارحوني هل راكم تقراو افيك بليزير ولا راكم تسوفريو وافيك دولور؟ كلهم قالوا لي رانا نسوفريو افيك لي دولور. يا عجبا، غير الخير. ربي اللي خير اول كلمه نزلت على الرسول عليه الصلاه والسلام قران اقرا، ويقرا في الجزائر واش ولات سينونيم دو دولور اي دو سوفرونس. صح ولا ماشي صح؟ صح. واش رايكم اليوم تسمعوا مني نعطيكم عفايس، نعطيكم عقليه باش تولوا تقراو افيك بليزير، افيك ايزونس، تقراو باريحيه، تقراو بمتعه، تقراو وكانكم تضربوا ساندويتش شاورما سوري، وتسمع في موسيقى هكذا شابه، ماشي نابورت كال ميوزيك. اتونسيون، او عندي كلام في لا ميوزيك نقول لكم كاش نار، وراني عارف اللي راهو داير فيكم حاله، اللي كوني طري بيان، كاش راه نقصروا عليها، ماشي اليوم ندخلها برك. دونك لا ميوزيك، لي فيلم، يفو فار اتونسيون، باسكو كوم فو مونجي. نعطيكم سؤال، انتوما ناس عاقلين، طري انتيليجون، طري كونسيون، نجيب لك باطا ياورت فاسده، الصوف خارج منها، اسكو فو لا مونجي؟ ديتو، دي عليا، حبيت ترهجني. وكيفاش لما تبلعوا واحد الامور تدخلوها في عقولكم وهي اكثر من الرهج واكثر من السم، في فيلم دورور، موسيقى تاع عبدة الشياطين، سي تسويت، سي تسويت. هذا الموضوع على بالي شويه ثقيل، كاش ترى نقصروا عليه، وكون ما كانش دونجي عليكم ما خبرتكمش عليه الان. فيت اتونسيون، كيسكو فوز êtes en train de consommer dans votre mental cognitif les capacités mentales تاعكم. زين نعطيكم سر اللي ما كنتش فايقين له. كي تاكل حاجه فاسده توكسيكاسيون، فيق لها بالخف وتروح تداوي نورمال. على بالكم السموم تاع العقل ما تفيقلهاش بالخف حتى تطفر. وانا ان طونك كوتش سكولير دوبوي 15 ans، وانا نكوتشي شباب كيما نتوما، شفت دي milliers de jeunes algériens dans tous les wilayas de l'Algérie. في البيرو تاعي جو كوتش individuellement chacun de vous, toutes les couches de la société, toutes spécialités confondues, tout âge confondu. واش اكتشفت خطورة هاد السموم، كيفاش دمرت شباب وشابات، وكان اللي صاب روحو في دريد حسين، وكان اللي صاب روحو يضلوا يرقيو له اوكان ريزولتا اي انسي دو سويت. اتونسيون مي زونفون، اتونسيون، ردوا بالكم واش راكم تدخلوا في عقولكم، ياك؟ تخي بيان. واللي حب يعرف عندي الراب، كاين الراب نظيف، كاين الغنى نظيف بالعربيه بالروميه بالانجليزيه، ما تخممش، نعطيك لاتيرناتيف، نعطيك البديل. اتونسيون مي زونفون. نرجع للموضوع تاعنا بعد ما درنا هاد الدوره في موضوع خطير باش ننتبهوا منه، ونقول لكم اول حاجه بعثها ربي هي اقرا، صح ولا لا؟ يا ربي باش نقراو، قالنا تقراو باش بالعقل اللي هو اعظم معجزه في هذا الكون، العقل، صح. اوباما الرئيس السابق للولايات المتحده الامريكيه صرف 100 مليار دولار باش قال العلماء اسمعوا صح العقل ما راهوش اكسبلواتي الا 1 2% 3%. قالوا له ايه؟ قال لهم هاكو لارجون ديروا كاع الابحاث اللازمه باش يولي الانسان الامريكي يستغل عقله 10 à 20%. قال
قال لهم حاب نولي سيد العالم ماشي بالسلاح، بالعقل، بالعلم. تسمى نتوما اللي راكم هنا جو فوز اسيور كو المخير فيكم ما ديباساش 1%، جو فوز اسيور. بروف سيونتيفيك على بوي. اليوم جاي نوري لكم عفايس باش تطلعوا البورسونتاج في استخدام عقولكم. انتبهوا جيدا. شكون هما لي ريفيرونس تاوعي؟ طوني بوزان، ادوار دي بونو. شكون طوني بوزان، ادوار دي بونو؟ يلقبوهم مستر برين. مستر برين معناتها مسيو ليسبري، مسيو العقل، سيد العقل. في عمرهم 80 سنه 90 سنه كتابات تاعهم كاع على العقل، لا نيروسيونس. واش قالوا لي هادو؟ انا تلمت عندهم. واش قالوا لي؟ قالوا لي هاي ديك لا روسيت. طبقت لا روسيت على نفسي، طبقتها على ولادي، طبقتها على ولاد حومتي، على جيراني، على فاميلتي، طبقت على لي كليون تاوعي. سا دون دي ريزولتا اكستراوردينار. مادام هاد لا روسيت نجحت معانا، تنجح معاكم ولا لا؟ تنجح ولا لا؟ تنجح. انت يا اتر ولا اتر. Il suffit de prendre conscience. إيقاظ الوعي. ومن بعد واش انجاجمون، التزام. ومن بعد واش بيرسيفيرونس، استمرارية. ومن بعد واش شنو؟ كونفيونس ان سوا، ثقة بالنفس. ومن بعد واش شنو؟ فيناليتي، اوتونومي، أنا مستقلة، تروحي الجامعة بقدرك. يؤسفني، يحزنني، كثير من الطلبة تاعنا تاع 17 و 18 كي يروحوا الجامعة يتبلوكاو ويابوندونيو. كيس كي سباس؟ لاسبي بسيكولوجيك مهمل من طرف الوالدين والاساتذه والبيئه والمجتمع والاعلام وتو الموند اي ريسبونسابل. جاي يقولوا لكم حنا اليوم انت انسان، احترم روحك كانسان، عيش كانسان. ومن بعد القرايه والسبور والفن والعلاقات والبزنس كاع يركعوا لك ويجوا لعندك باسكو انت انسان. نهار ما تكونش انسان تولي تسوفري، تحلل وتجري وتطيح وتنوض، ويا ربي تدي 10 و11 و12 و13. جاي بروبوزي لك استراتيجيه باش تعيش انسان. الجابوني خير منك، الكنديا خير منك، الامريكا خير منك، وحنا راهو خير منك. حتى احنا ما نبغيش حتى من واحد. احنا نحترموا نفوسنا ونحترموا الاخرين. اللي يحترم نفسه ما ياكلش نابورت كوا، اللي يحترم نفسه ما يشوفش نابورت كوا، اللي يحترم نفسه ما يسمعش نابورت كوا، ما يعيش هكذاك. خويا غير الخير، انا انسان. اللي يعيش هكذاك برك راكم تعرفوا، او عايش في بارك زولوجيك راه في الغابه. اي والله انا انسان، عندي عقل، عندي قلب، عندي روح، عندي عاطفه، عندي عقل وعندي نفس، داكور، وجسد بدن. دونك واش هي لا روسيت؟ لا روسيت فيها 3 زاكس بور اوجوردي. ان شاء الله يكفينا الوقت باش نكملوهم، وماذا بيا نخلي لكم الفرصه